Salam Drari, اليوم غادي نديرو انتروداكسيون على ستاتيستيك انفيرونسيال. غادي نهضرو على لي ستاتيستيك اكزوستيف. لي ستاتيستيك اكزوستيف كيلعبوا دور مهم في ستاتيستيك انفيرونسيال، كيعاونونا باش ناميليوريو لي زيستيماتور. كاين التيوريم ديال راو بلاكويل والتيوريم ديال ليمان فيشي. تيقولوا لينا من تيكون عندنا ان استيماتور سون بيي بلس اون ستاتيستيك اكزوستيف on peut l'améliorer grâce au théorème de Rao-Blackwell. وكان l'estimateur جديد اللي كنلقاو هو l'espérance conditionnelle ديال W sachant T. نبداو بعدا نعرفوا هاد لي statistiques exhaustives. باش نمونطريو بين statistique exhaustive عندنا deux méthodes, soit la définition ou la théorème de factorisation. La définition, quand on a x un échantillon, bien sûr les xi, les variables aléatoires qui sont indépendantes, identiquement distribuées. La définition, que je vous dis là, la probabilité conditionnelle de x sachant t ne dépend pas de θ. Un θ ne dépend pas de θ. Un θ est un paramètre, les xi, la loi de probabilité, la fonction densité, suit une loi qui dépend de θ. Elle dit la définition. La probabilité conditionnelle de x sachant t ne dépend pas de θ. Bien sûr, il y a x égale petit x, les observations, la réalisation de x, grand x, qu'est-ce qu'on variable aléatoire. Au petit x, il y a réalisation, l'observation. Ou quel théorème de factorisation? Théorème de factorisation, un théorème مهم, il est très puissant, qui a l'expression de la statistique exhaustive. Quand je donne la fonction densité de l'échantillon, la fonction densité, quand le produit de deux fonctions. La fonction h ne dépend pas de θ, ou la fonction g dépend du paramètre θ. Ou la fonction g de θ, g indice θ, et il y a la statistique exhaustive t de x. La statistique exhaustive, c'est seulement s'il existe h, une fonction qui ne dépend pas de θ, ou g de θ, telle que la fonction densité de x égale à h de x fois g de θ. L'intérêt de la statistique exhaustive, c'est qu'on va améliorer les estimateurs, même si on a un estimateur, حنا في المات كنكونوا شويه غورمون، خاصنا نلقاو شي استيماتور احسن. كاين تيوريم ديال راو بلاكويل، تيوريم ديال راو بلاكويل، تبعوا مزيان الدراري، راه غادي نعطيكم اللاصق، نلخص لكم الفيلم كامل ديال هذا السيمستر بالاس 5. كاين تيوريم ديال راو بلاكويل تيقول لك الا كان عندك دبليو ان استيماتور سون بيي. هادشي دابا نشرحو من بعد، شنو هي سون بيي دو فاريونس مينيمال لي بروبريتي، داكشي دابا نشرحو مزيان. انا غادي تنوريكم الفيلم باش تعرفوا على شي يبقى يهضر البروف في الكور. من تيكون دبليو ان استيماتور سون بيي بلس ستاتيستيك اكزوستيف، on peut trouver l'estimateur mieux que W. L'estimateur est l'espérance conditionnelle de W sachant T. C'est un estimateur sans biais ou W. Ou la variance est minimale. Ok, on a le théorème de Lehmann-Fouché. Le théorème de Lehmann-Fouché dit qu'il n'y a qu'un W estimateur sans biais ou T statistique exhaustive ou complète. D'abord, on a droit à la statistique complète. Mais si on W un estimateur sans biais ou T une statistique exhaustive et complète, on peut améliorer l'estimateur. L'estimateur de W sachant T ou un estimateur sans biais de variance minimale. Estimateur sans biais de variance minimale.
لي كاليتي حنا اللي كنشوفوا اللي يكونوا معروفين في هذا الكور هذا هو كنشوفوا ليستيماتور خاص يكون سون بيي، والا كانوا عندنا دو زيستيماتور سون بيي خاصنا ليستيماتور اللي تكون الفاريونس ديالو مينيمال صغيره. وهاد الفاريونس هادي باش نعرفوا الفاريونس مينيمال كاين واحد تيوريم لهاد اللي تيعطينا لابورن انف ديال هاد لي فاريونس هذا. من تيكون عندنا واحد ليستيماتور تيتا شابو الفاريونس ديالو كتكون انفيريور ل 1 sur اي تيتا. هاد اي تيتا هي لانفورماسيون ديال فيشر، و اي تيتا هي ليسبيرونس ديال لا ديريفي بارسيال بارابور لا ديريفي نيشان. ماشي مشكل حيت هنايا راه تنفيكسيو دوك لي زوبسيرفاسيون ديال الفريسومبلونس الين ديال الفريسومبلونس او كاري. وإلا كان الموديل ريغولي حنا هاد لي موديل اللي هنا العام هذا تيكونوا جونسي ما تيكون حتى مشكل، هو 1 sur هذه هي الفورمولا اللي تنخدموا بها بزاف موان ليسبيرونس ديال لا ديريفي سكوند ديال الين ديال الفريسومبلونس. هذه هي لابورن انف ديال ما بقيتش عاقل راو رامر راو ولا راو كرامر بحال هكا. هذه تتعطينا لابورن انف ديال لابورن الاخرى ديال الا كان عندنا شي استيماتور سون بيي الفاريونس كنحسبوا الفاريونس ديالو. سي لا فاريونس كوينسيد مع هاد لانفيرس ديال لانفورماسيون دو فيشر راه سا فو دير كون اتاك لا بورن انف. و باغ كونسيكون هاد ليستيماتور اللي تيكون عندنا زوين استيماتور سون بيي دو فاريونس مينيمال و كنسميوه افيكاس. وهذا الانتيري الاول قلنا ستاتيستيك اكزوستيف كتعاوننا باش ناميليوريو لي زيستيماتور غراس او تيوريم ديال راو بلاكوير و التيوريم ديال لي مانشيفي. و اتونسيون هنايا لي مانشيفي تيقول لك الا كان ستاتيستيك اكزوستيف بلوس كومبليت راه هاد ليسبيرونس كونديسيونيل ديال دبليو ساشونتي كيكون استيماتور سون بيي دو فاريونس مينيمال. والانتيري الثاني ديال هاد لي ستاتيستيك اكزوستيف هو كونتين لونسومبل دانفورماسيون سور لو بارامتر تيتا. هاد اللوا ديال لا فونكسيون دونسيتي ديال هاد لي زيكس اي ديال هاد لي فاريابل الياتوار ديبون د هاد البارامتر تيتا. وهاد لي ستاتيستيك اكزوستيف كتكون فيها كاع المعلومات على هاد البارامتر تيتا كونتين لونسومبل دانفورماسيون سور لو بارامتر تيتا. انا نشرح لكم دابا مزيان شنو كنديروا في هاد ستاتيستيك اكزوستيف في لانفيرونسيال. Deuxième avantage ديال لي statistiques exhaustives هو نستيميو البارامتر ديال لا لوا ديال لا فونكسيون دونسيتي ديال لي زيكس اي ديال ليشانتيون. غناخدو واحد البوبولاسيون كتكون عندنا واحد البوبولاسيون où on s'intéresse à une mesure, par exemple le taux de célibat, le taux de glycémie, le taux de cholestérol. Bien sûr, on ne peut pas mesurer toutes les valeurs pour atteindre le taux de glycémie. C'est très coûteux, ça demande beaucoup de temps, beaucoup d'argent. Et parfois, c'est le cas, réponse en temps record. Je prends un échantillon X2, X2, un échantillon de taille N. Un échantillon هذا la loi de probabilité ديالو suit la fonction densité dépend d'un paramètre θ. Le modèle ديال fonction densité كتكون فيه واحد θ وحنايا on cherche à estimer θ. شنو كنديرو on construit une statistique exhaustive. كاين théorème de factorisation. دابا ندير واحد l'exemple نخدمو مزيان على هاد لي statistiques exhaustive لانه مهمين بزاف وعلى l'application ديال théorème de factorisation. قلنا هاد la fonction densité dépend d'un paramètre θ. شنو كنديرو on construit une statistique exhaustive T de x. انا نكتبها on construit une statistique exhaustive T de x. ونو هنا البروبليم عندنا on cherche à estimer θ par هاد statistique exhaustive. هاد l'estimateur θ le problème هنايا c'est d'estimer θ par T de x.
لان هاد تي دو اكس هاد ستاتيستيك هادي فيها كاع المعلومات على هاد التيتا هذا. خاصنا نقسمو هاد التيتا بهاد ستاتيستيك اكزوستيف. اون فوا كنلقى ستاتيستيك اكزوستيف راه صافي ما كتكونش عندي البيرت ديال لانفورماسيون، نقدر نشد هاد الاكس اي هذا ونلوحو في الزبل، ما عندي ما ندير به. شفنا لانتيري دابا ديال لانتيري الثاني ديال لي ستاتيستيك اكزوستيف. دونك لو بروبليم ديستيماسيون هو d'estimer θ par une statistique exhaustive. هاد θ هادي راه ما معروفاش، ولكن كنقلبو على كنحاولو نستيميوها نلقاو شي قيمه تقريبيه ليها. et d'estimer θ par la statistique exhaustive. غادي نخدمو دابا نشوفو des exemples comment appliquer le théorème de factorisation باش نلقاو les statistiques exhaustives. ناخذ واحد ليكزومبل هنايا les xi des variables aléatoires indépendantes identiquement distribuées un échantillon qui suit la loi de Poisson. هنايا la loi de Poisson البارامتر هو θ. la loi de Poisson راكم عارفين la probabilité هي exponentielle moins θ دي xi على xi فاكتوريال. قبل ما نشوفوا كيفاش نستيميو θ المرحله الاولى هو نشوفوا لي ستاتيستيك اكزوستيف ومن بعد غادي نشوفوا لي ميثود ديستيماسيون. داكور نبداو بنقلبوا على ستاتيستيك اكزوستيف. قلنا باش نقلبوا على ستاتيستيك اكزوستيف غادي نستعملوا تيوريم دو فاكتوريزاسيون. غندير واحد الرابيل شنو هو تيوريم دو فاكتوريزاسيون. théorème de factorisation qui est que t de x est exhaustif si seulement si il existe deux fonctions h et gθ telles que la fonction densité d'x égale hgθ de t de x fois h de x. خاصني نلقى deux fonctions g de θ و h. وهاد لا فونكسيون جي دو تيتا هي اللي غتعطيني ستاتيستيك اكزوستيف تي. واخا نبداو نحسبو. عندي لا فونكسيون دونسيتي ديال ليشانتيون ايغال اف تيتا اكس ايغال ا بوسيت اكس. هنايا عندي لوا ديسكريت غادي نخدم بلو بروبابيليتي. هنا غران اكس هما لي فاريابل الياتوار. عندي لي فاريابل الياتوار كناخذوهم انديبوندونت ايدونتيكمون ديستريبيي. لي زيكس اي هما ملي تكون مينيسكول هما لي زوبسيرفاسيون، هما الرياليزاسيون ديال هاد غران اكس ديال هاد ليشانتيون. هنا عندي ليغاليتي ديال دو فيكتور هو ليغاليتي ديال لي كومبوزونت ديال هاد الفيكتور هذا. ودابا غادي ندوز للبروبابيليتي لان راكم عارفين لوا دو بواسون اي لوا ديسكريت. بي x1 égale à x1, x2 égale à x2, xn égale à xn. هنا عندي les xi sont indépendants. Les xi sont indépendants. La probabilité ديال l'échantillon هي le produit ديال les probabilités ديال les xi. On dit les xi sont identiquement distribués, يعني عندهم la même loi. Il y a le produit i allant de 1 de n exponentielle moins θ xi elle est xi factorielle. هنا عندي exponentielle moins θ راه ما فيهاش l'indice ne dépend pas لهذا، يعني غادي نضربها n fois. exponentielle moins θ fois هادي راه هي exponentielle moins n θ. عاوتاني θ xi θ sigma des xi i allant de 1 jusqu'à n. سينو راه تقدر تنشرها θ x1 θ x2 θ xn وغادي يتجمعوا لك هاد لي بويسونس هادو. وهنايا البرودوي i allant de 1 ل n xi فاكتوريال اللي هي exponentielle moins n θ fois θ fois
هاد بي هادي هاد البرودوي غادي نفرقو وهادي هنايا دابا خصني نلقى الفونكسيون اش كي نو ديبون با دو تيتا و لا فونكسيون جي كي ديبون دو تيتا راها باينه هاد الفونكسيون هادي راه ديبون دو تيتا هادي هي جي دو تيتا وهادي راه هي لا فونكسيون اش اون بوز g de θ égale à exponentielle moins θ x, x, ou h de x égale 1 sur. Ou d'après le théorème de factorisation, il y a statistique exhaustive. Il y a statistique exhaustive, il y a la somme de i allant de 1 xi. La statistique t de x égale sigma est exhaustive. La statistique exhaustive est unique. Les statistiques, il suffit de composer de la fonction bijective. La statistique exhaustive ونتمنى نكون الا كنتو وصلتو حتى لهاد لافان هاد لا فيديو هادي راه تكونوا فهمتوا 50% 60% ديال هاد الكور هذا خاصكم تتبعوا بشويه مع البروف ديالكم انا مين كنت في الليسونس راه ما كنتش عارف حتى لعبه في هادشي ما كنتش عارف كاع فين غادي البروف غادي